صلوا على رسولنا صلوا على أهل بيت صلوا على مرشدنا صلوا على أهل بيت صلوا على أمنا صلوا على أهل بيت بارك فيك الله من غلام يا ابن الذي من حومة الحمام بارك فيك الله من غلام يا ابن الذي من حومة الحمام نجا بعون الملك المنعم فوادى غداة الضرب بالسهام نجا بعون الملك المنعم فوادى غداة الضرب بالسهام فوادى غداة الضرب بالسهام يا ابن الذي من حومة الحمام بمية من إبليس وام إن صح ما أبصرت في منام إن صح ما أبصرت في منام يا ابن الذي من حومة الحمام بارك فيك الله من غلام يا ابن الذي من حومة الحمام فأنت مبعوث إلى الأنام من عند ذي الجلال والإكرام من عند ذي الجلال والإكرام يا ابن الذي من حومة الحمام تبعث في الحل وفي الحرام تبعث بالتحقيق والإسلام تبعث من الله العظيم تبعث بالتخفيف والإسلام تبعث بالتخفيف والإسلام يا ابن الذي من
الأصنام فالله أنهاك عن الأصنام لا توالي للأصنام فالله أنهاك عن الأصنام فالله أنهاك عن الأصنام يا ابن الذي من حومة الحمام كل حي ميت وكل جديد باع وكل كبير يفنى وأنا ميتة وذكري باق وقد تركت خيرا وولدت طهرا وقد تركت خيرا وولدت طهرا بارك فيك الله من غلام يا ابن الذي من حومة الحمام بارك فيك الله من غلام يا ابن الذي من حومة الحمام صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم.